السلام عليكم، معكم كويلي. اذا كنت اول مره تشوف قناتي فانا انزل قصص واقعيه ومواضيع مثيره اهتمام، فاذا كنت تحب هذه النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدا. بالبدايه احب اشكركم على تفاعلكم على المسابقه اللي سويتها الاسبوع اللي طاف. طبعا مثل ما قلت لكم السحب راح يكون اليوم الساعه 10 مساء، يعني بعد كم ساعه. فاللي الحين تو مبطل الفيديو وما وصلت الساعه 10 تقدر تشارك، يمديك. وهم اذا ما بدك تشارك تقدر تشارك بمسابقه اليوم. مسابقه اليوم على البلاي ستيشن 5 او المبلغ مال البلاي ستيشن 5، والمسابقه راح تكون على هالبوست. فقط تسوي منشن ل3 اشخاص ما يكون بينهم مشاهير، وتكون مسوي لي فولو ولايك على البوست. والسحب على البلاي ستيشن 5 راح يكون الاسبوع الجاي اللي هو يوم السبت، هم نفس هذا الوقت. فبس وبالتوفيق. والحين خلونا ندخل بقصه اليوم. في عام 1975 بأراضي لبنان وتحديدا في بيروت كانت مخيمات الفلسطينيين تتعرض للخطر، والعدو الإسرائيلي يحاول بشتى الطرق انه يقضي عليهم وعلى اي شخص يوقف بطريقهم. مو شيء غريب، هذا طبعهم الخبيث من بداية الخلق. لكن الشيء المختلف هالمرة هو ان السلطات الفلسطينية تفاجؤوا بتسريب كم هائل من المعلومات المهمة اللي تخصهم، ووصلت هالمعلومات المهمة للموساد اللي هي المخابرات الإسرائيلية. وهالشيء أدى إلى تساقط آلاف من الجنود الفلسطينيين واللبنانيين. كانت الأماكن مليئة بالمصابين والشهداء، والمسعفين والمتطوعين ما كانوا يرتاحون أبدا في سبيل إسعاف إخوانهم. موقف يتطلب قوة قلب، وبالرغم من أنه تم مراقبة جميع المتطوعين إلا أن القادة ما قدروا يكتشفون منو الخاين اللي سرب هالمعلومات. وإحدى الطبيبات المسعفات واللي كانت من أكثر الطبيبات ذكاء كانت قاعدة تتمشى بين المواقع بالنهار وتراقب المتطوعين اللي معاها على أمل تعرف منو الخاين فيهم. كانت هالطبيبة هذه في النهار تتجول وتراقب المتطوعين، وبالليل تسعف المرضى. ومثل ما قلنا هالموقف يحتاج قوة قلب. وفي إحدى الأيام الصعبة وهي تسعف الجرحى انهارت تبكي، ووقفت وبدت تلغي خطاب للناس وتقول لهم اثبتوا احنا أقوياء، ومهما صار ومهما وصلتهم معلومات عنا راح نقدر ننتصر عليهم. لا توقفون وخلوكم أقوياء علشان نرجع حق إخواننا اللي ماتوا. بعدها نزلت ومدت إيدها داخل جنطتها علشان تطلع كلينكس وتمسح دموعها. وفي هاللحظة إيدها طقت بجهاز لاسلكي، وهالجهاز اللاسلكي هو نفس الجهاز اللي كانت تتواصل فيه مع الموساد اللي هي المخابرات الإسرائيلية، وكانت توصل لهم كل هالمعلومات. منو هالبنت؟ وشلون قدرت توصل لهالمكان وهي عميلة؟ وشلون تحولت من بنت تنتمي لعائلة مرموقة إلى عميلة خاينة؟ تابعوا معي الأحداث عشان راح تعرفون تفاصيل راح تصدمكم. تبدأ القصة في أحد أحياء الأردن الراقية، تحديدا في سنة 1939 1 يناير. بهذا الوقت انولدت أمينة محمد داوود المفتي لأب تاجر مجوهرات وأم مثقفة تتقن 4 لغات، وكانت حياتها طبيعية، بل نقدر نقول مترفة. كانت أمينة أصغر إخوانها وعاشت طفولتها بالأردن، وكانت بنت ذكية وجميلة، إلى أن دخلت أمينة لسن المراهقة وبدت شخصيتها تتغير بطريقة أبدا ما تبشر بالخير. بدأت أمينة تطالع المجتمع من حولها بنظرة عدم الرضا، وبعض الأحيان تعبر عن استيائها من العادات والتقاليد العربية، وهم كانت تستهزئ فيها. كانت أمينة تحس أنها تحتاج للتحرر، ويوم أقول لكم حرية أقصد الحرية المطلقة، اللي بمعنى آخر أي شيء تبيه تسويه بدون قيود بغض النظر عن كونه غلط أو حرام. وفي المرحلة الثانوية تعرفت أمينة على شاب فلسطيني اسمه بسام، وحبته وتعلقت فيه حيل. لكن بعد فترة من ارتباطهم كتب لها بسام رسالة أخيرة وقال فيها: إلى أمينة، أنت طباعك حادة ومتحررة زيادة عن اللزوم، بنت مقرورة وما تناسبني، ولهالسبب قررت أتركك واخترت بنت ثانية تشبهني وتشبه أخلاقي، ما بيعرفك مرة ثانية وكل شيء بيننا انتهى. طبعا هذا يعتبر مضمون الرسالة، مو الرسالة بالضبط اللي انكتبت، بس هذا المضمون. من بعد هالرسالة تحطم قلب أمينة بشكل حيل كبير، وحقدت أكثر وأكثر على العرب وبالذات فلسطين اللي هي بلاد حبيبها اللي تركها. تخرجت أمينة من الثانوية وهي ما زالت تتذكر بسام، بس قالت ما لي عيشه هني، وقررت انها تسافر لفيينا وتكمل دراستها بعيد عن هالبلد وبعيد عن اي شيء
وبعيد عن أي شيء ذكرها بسام. انقبلت أمينة في جامعة فيينا ودرست علم النفس الطبي، وهني بدأت تحقق أحلامها. لا ما أقصد أحلامها في الدراسة، بل التحرر اللي كنت أقول لكم عنه. المهم تعرفت أمينة على صديقات من نفس طبعها، وبدأت تاخذ حريتها بكل شيء. أي شيء غلط يطري على بالكم سوته تحت بند الحرية. أسوي الغلط أقول هذه حرية، أسوي شيء حرام أقول هذه حرية. فهذه الحرية اللي كانت تبيها أمينة. المهم مرت السنين إلى أن تخرجت أمينة من الجامعة وصار وقت رجوعها للأردن. ما أخبي عليكم أمينة رجعت للأردن وهي مكرهة غصبا عنها، لأنها ما تبي ترجع بعد ما تعودت على الحياة اللي عاشتها في فيينا، ولكنها رجعت بحكم تخرجها وقعدت فترة مكتئبة كارهة حياتها. واللي زاد الأمر سوء لما عرفت خبر زواج بسام حبيبها السابق، وإن الحين صار عنده عائلة. هني رجع لها الماضي وما تحملت الصدمة، فقالت لأهلها أنا برجع مرة ثانية لفيينا بكمل الدكتوراه. وبالفعل وافقوا أهلها، ولكن أمينة كانت حاطة بنيتها إنها راح تروح فيينا وما راح ترجع. المهم سافرت أمينة عشان تتخلص من الحياة في الأردن، ورجعت للمكان اللي تحبه اللي هو فيينا. وهناك تعرفت على بنت يهودية اسمها سارة بيرات، وصاروا صديقات حيل مقربات. وفي يوم من الأيام عزمتها سارة في بيتها، وعرفت أمينة على أخوها موشي بيرات. موشي كان طيار عسكري برتبة نقيب، وهني أمينة وقعت في حب موشي. استمرت علاقتهم 5 سنوات. لاحظوا معي أن طول هالفترة أمينة ما كانت تحضر دكتوراه، بل كانت تعيش حياتها فقط. والحين صاروا أهلها يسألونها عن الدكتوراه متى تخلصين، لأن من المفترض أنها خلصت لازم ترجع الأردن. فهني قدر يساعدها موشي اللي هو حبيبها الجديد بحكم علاقاتها الكبيرة بأنه يزور لها شهادة دكتوراه في علم النفس المرضي اللي هو تخصصها، ورجعت فيها للأردن. بعد رجوعها لقت أمينة أن أهلها ناطرينها عشان تتزوج ولد عمها. فهني قالت لا أنا لازم أرجع فيينا بأسرع وقت، وتحججت للمرة الثانية بحاجتها للرجوع لفيينا علشان تخلص بعض الأوراق اللي تخص الدكتوراه. ولكن رجوعها هالمرة كان نقطة تحول كبيرة جدا. رجعت أمينة لفيينا وطلبت الزواج من موشي، فوافق موشي قال لها بس بشرط واحد، واللي هو أن تغيرين ديانتك إلى الديانة اليهودية وتتركين الإسلام. هني أمينة ما ترددت ولو للحظة، على طول غيرت ديانتها وصارت يهودية. أساسا شنو بقى عندها من الإسلام إذا ماسكة الإسلام بس اسم، وهي كل شيء وسخ سوته. المهم فتزوجت أمينة من موشي وغيرت اسمها إلى الاسم اليهودي آني موشي بيرات. بعد الزواج خافت أمينة أن أهلها يوصلوا لها، طبعا هي قطعت تواصلها كاملا مع أهلها وهم حاليا ما يعرفون عنها ولا شيء، ولو عرفوا بزواجها من هاليهودي احتمال يقتلونها. فقعدت تحن على موشي انهم يسافرون الى فلسطين المحتله، وانها هناك بفلسطين المحتله راح تكون تحت حمايه اسرائيل، فاهلها ما راح يقدرون يوصلون لها. وبعد محاولات علشان تقنعه وافقوا وسافروا على فلسطين، وهناك انضم موشي لسلاح الجو الاسرائيلي. وللاسف هالخطوه كانت بتشجيع وتحفيز امينه انه يحارب اهلها، او اللي على الاقل كانوا اهلها. المهم تم ترقيه موشي لرتبه رائد، وفي أول مهمة له طار إلى سوريا، وهناك استقبلته قذيفة من المدفعية السورية وطاحت الطيارة فيه. سوريا ما أعلنت عن وفاته أو عن أسره، قالوا أن الطيارة انفجرت بالهواء وبكذي يعتبر مفقود. ووصل الخبر لأمينة وما قدرت تستوعب الصدمة. أمينة أنكرت موت زوجها وما صدقت، وقالت أكيد إنه عايش وهم آسرين الحين. المهم سافرت أمينة لسوريا بجوازها الأردني واندست بين الناس تحاول تعرف أخبار موشي، هل هو عايش، هل هو أسير، هل مات، تدور بس على أمل إنها تلقاه، لكن ما له أثر. هني استسلمت أمينة للحقيقة بأن موشي مات، وهني زاد الكره أضعاف مضاعفة للعرب المسلمين، وأقسمت أنها راح تنتقم أشد انتقام. رجعت أمينة لشقتها في فيينا وحيدة وحزينة، ما تدري شو تسوي وشلون راح تكمل حياتها. وبيوم من الأيام انتشلها من حزنها زيارة 3 ضباط إسرائيليين. أول ما دشوا عليها قدموا لها العزاء في صديقهم واللي هو زوجها، وعطوها الميراث اللي كان عبارة عن $500,000. وفي نفس الزيارة عرضوا عليها الانضمام لهم مقابل أنهم يضمنون حمايتها ومميزات ثانية. أمينة قالت بس هذا اللي احتاجه، أنا أصلاً أبي أنتقم في كل الأحوال وهذه فرصتي. وهني بدت مشوارها. بدت أمينة تدريباتها المكثفة، تدربت على أساليب التجسس والهروب، وتعلمت التشفير ونقل المعلومات وتقوية الذاكرة وتخزين المعلومات. هم تعلمت شلون تستخدم الأسلحة وفنون الاستجواب. والأخطر من هذا كله هو أنها تعلمت أساليب الخداع النفسي، واللي أساساً هذا يعتبر تخصصها الدراسي. وبعد أشهر من التدريب صارت أمينة مؤهلة أنها تبدأ فعلياً في التجسس. سافرت أمينة إلى لبنان تحديداً بيروت، وكانت مهمتها أنها تجيب أكثر قدر من المعلومات عن المقاومة الفلسطينية اللي موجودة هناك. مهمة جداً خطيرة وثمنها ممكن يكون حياتها.
ولكن أمينة كانت عند وعدها، راح تنتقم لموشيه ولكرهها من العرب والمسلمين. هني استأجرت أمينة شقة في بيروت وبدأت تتعرف على الناس بصفتها طبيبة أردنية مقيمة، وبطريقة ما قدرت انها توصل لموظف الاتصالات، وكان هدفها الأول والأساسي انها تاخذ منه أرقام تليفونات القادة الفلسطينيين اللي موجودين ببيروت. وافق موظف الاتصالات مقابل شيء، هالشيء هذا لازم هي تعطيه. طبعا ما يحتاج ان نوضح، انتم اكيد فاهمين. وبما انها باعت مبدأها وباعت اهلها وباعت شرفها من زمان، فاعطتها اللي يبيه. وبعدها عرفها موظف الاتصالات على مدير شركة الاتصالات، وبنفس الطريقة اللي سوتها مع الموظف سوتها مع المدير. وهني قدرت أمينة انها تاخذ كل أرقام القادة الفلسطينيين وعناوين بيوتهم. نجحت أمينة في أول مهمة لها، وأرسلت كل هالمعلومات إلى الموساد الإسرائيلي، واللي بدوره بدأ يخطط لمراقبتهم والتخلص منهم واحد واحد. بعد ما أثبتت أمينة جدارتها، صارت وقت المهمة الثانية واللي تعتبر الأصعب، واللي هي إنها تدش بين المقاومة الفلسطينية وتجمع معلومات أكثر عنهم، ووين مراكز تجمعهم، ووين يحطون أسلحتهم وذخايرهم، وكم عندهم من الأسلحة، وهم بعد شنو هي خطتهم المستقبلية، وتجمع المعلومات هذه كلها وتوصلها للموساد. أنتم مستوعبين إن أمينة عربية والمفروض تكون بعد مسلمة، وعربية الأم والأب، يعني ما فيها أي أحد من برا. مستوعبين إنها قاعد تشتغل مع العدو ضد أهلها الفلسطينيين الأردنيين العرب. شيء يصدم. وهذه النكسة لها دور كبير بأن إسرائيل تنتصر على العرب بكذا حرب. المهم، فأمينة الحين هدفها انها تدش بين المقاومة وتاخذ هالمعلومات هذه كلها وتوصلها للموساد. علشان هالشيء تعرفت أمينة على طبيبة فلسطينية كانت تسعف الجرحى في مخيمات اللاجئين، وبأسلوبها اللطيف والمخادع قدرت تقنع هالطبيبة الفلسطينية انها تساعدها بانها تكون متطوعة معاها. وبالفعل رحبت الطبيبة الفلسطينية فيها ودخلتها المخيمات معاهم، وتم قبولها كمتطوعة لإسعاف المرضى والجرحى. وهذا بالتحديد أسوأ شيء صار. بأساليب خبيثة بدأت أمينة بسرعة تتعرف على الأشخاص من حولها، فقط الأشخاص المهمين اللي داخل المخيمات. وتخيلوا أنها قدرت توصل إلى علي سلامة اللي هو رئيس جهاز المخابرات الفلسطينية نفسه. ولأنها درست أساليب الخداع النفسي، نجحت بأنها تكسب ثقته، رغم أنه كان شخص جدا ذكي وكان يقدر يقرأ الشخص من قدامه. وتعرف من قبل على جواسيس كانوا يحاولون يخدعونه، لكن أمينة ما شك فيها ولا 1%. وضحت ليش كثر هي مهتمة بالقضية ومستعدة تسوي أي شيء مقابل أنه يكون لها دور في هالقضية. علي سلامة حس باهتمامها الشديد وعطاها الثقة، وعن طريق علي سلامة قدرت انها توصل لرئيس منظمة التحرير ياسر عرفات. وتخيلوا انها دخلت مكتبه اكثر من مرة. انتم مستوعبين انها جاسوسة لإسرائيل، تقعد مع رئيس المخابرات الفلسطينية وبعدها تروح تقعد مع رئيس منظمة التحرير وهي بالاخير جاسوسة. المهم، بعد ما دخلت على ياسر عرفات قدرت بعد هم توهمه انها مهتمه بالقضيه الفلسطينيه. وهني ياسر عرفات شاف ان هالانسانه راح يكون لها دور جدا كبير في القضيه، وفعلا هذا اللي صار، لكن مو بالطريقه اللي كان يتوقعها. خذت أمينة تصريح رسمي موقع من ياسر عرفات بالتنقل بين المواقع بحريه تامه، ما حد يتعرض لها ابدا. وبدأت تتعمق اكثر واكثر بعلاقاتها مع المقاومه، وتتعرف على الجنود الفلسطينيين وتسحب منهم معلومات قد ما تقدر. بهذا الوقت كانت حاطه بجنطتها جهاز يشبه الراديو، ولكنه اصلا عباره عن جهاز لاسلكي توصل فيه معلومات للموساد الاسرائيلي. امينه كانت ماخذه دور البريئه، وهي بالاساس تحمل اطنان من الحقد بقلبها، وخصوصا ان بهالفتره كانت المقاومه الفلسطينيه متقدمه على الاسرائيليين، يفجرون اماكن تجمع الاسرائيليين، يعني بالعرب كانوا مبهدلين اسرائيل، تقريبا كانوا متقدمين بشكل كبير. علشان كذي احتاجت اسرائيل انها تحط جواسيس بينهم. وشنو اخبث من انها تحط جاسوسه من لحمهم ودمهم، جاسوسه عربيه مسلمه. المهم، بعد ما عبروا الجيش المصري خط برليف، وطبعا استبشروا كل العرب والمسلمين بهذا الخبر، خبر جدا جميل، وعمت الفرحه في قلوب الكل كان مستانس ومحتفل. واخيرا حلوة يا وحدة يا جماعة شعوبنا، حلوة يا أحلى نغم في حياتنا، نفس الغنوة الأجمل وحدة كل الشعب العربي. إلا أمينة اللي كانت تزداد غضب وكره أكثر وأكثر. بين فترة والثانية كانت تسافر أمينة لفيينا وترجع عشان تتواصل بشكل أكبر مع الضباط الإسرائيليين، وهم بعد عشان تحصل على تدريبات أكثر، بحكم أنها قاعدة تقرب للخطر كل يوم.
في معركة أكتوبر من سنة 1973 وتحديدا في جنوب لبنان، كانت أمينة تتجول بين المواقع ومعسكرات التدريب السرية جدا، تسعف الجرحى والمصابين وتلقي خطابات مؤثرة لدرجة أن دموعها تنزل تبكي. وبنفس الوقت كانت تستخدم جهازها اللاسلكي اللي عن طريقه كانت تنقل كل المعلومات أول بأول للموساد الإسرائيلي. كمية نفاق مو طبيعية. مع الوقت وبسبب المعلومات المهمة اللي سربتها أمينة، بدأ الكثير من جنود المقاومة يتساقطون واحد ورا الثاني، وصار مثل خلل وتوتر بين أفراد المقاومة. وهني عرفوا القادة أن في معلومات قاعدة تطلع، في خطط وأمور انكشفت للموساد الإسرائيلي بطريقة مجهولة. وبعدها تم وضع جميع المتطوعين تحت المراقبة الصارمة. في هذا الوقت حست أمينة أنها تحت الخطر وأنها مراقبة، وبدأت رسائلها اللي كانت ترسلها للموساد تقل. ولما ترسل لهم أخبار يلقونها ناقصة أو غير مفهومة. صحيح أنها كانت متدربة على كل شيء، لكن كانت مقتنعة تماما أن لكل مخادع نهاية، وإلا ما تصير أخطاء. وأكيد بيجي اليوم من الأيام اللي هالمخادع بيطيح بخطأ وينصاد وينطق بالنعال لين يموت. هذه المفروض يعدمونها بالنعال أبدا، المفروض ما يشنقونها ولا يرمونها رميا بالرصاص، يذبحونها قتلا بالنعال، لازم يطقونها بالنعال لين تموت. حرفيا انا ما ادري ايش اللي صار، انا اتنرفز من هذه الامور. المهم فبسرعه امينه راحت تواصلت مع الموساد، وامروها الموساد انها تتخلص من الجهاز اللاسلكي باسرع وقت بطريقه معينه، انها تحرقه وتحرق كل الاوراق اللي عندها وترجع الى فيينا. لكن امينه الى الان ما انتقمت، للحين ما انهت مهمتها اللي جايه عشانها، فما سمعت الاوامر وصارت انها تبقى ما تسافر. وشوي شوي صارت امينه من التوتر تترك اثار تدعو للشك، حتى انها مره من المرات كانت في زياره لعلي سلامه، وطبعا هالزياره كان هدفها وحصولها على بعض الارقام والمعلومات المهمه اللي في شقته. فلما دخلت عليه سلمت عليه شلونك شخبارك، وبحماس منها سالته شخبار زوجتك وعيالك. فاستغرب علي لانه ما عمره جاب طاري زوجته وعياله، وهي ما تدري اصلا اذا هو متزوج وعنده عيال، المفروض انها ما تدري. فبدأ يشك فيها ويركز أكثر على تحركاتها، حتى لدرجة أنه أمر بعض من رجاله أنهم يجيبون كل المعلومات عنها، وين درست، شلون عاشت، كل شيء عنها. لهني ما كان في أي دليل واضح ضد أمينة، مجرد شكوك من علي. لهني تعتبر هي الطبيبة الأردنية اللي درست في فيينا وصارت متطوعة في لبنان، وكل الطاقم الطبي اللي كان تحت المراقبة ما كان في أي أدلة ضدهم، إلى أن استقبلت المخابرات الفلسطينية بلاغ سري ومهم جدا من شاب فلسطيني. يقول هالشاب الفلسطيني أنه كان عنده صديقة نمساوية ساكنة في فيينا، وهالصديقة هذه يهودية واسمها سارة، وسارة لها أخ اسمه موشي. موشي كان طيار في السلاح الجوي الإسرائيلي، وقال أن سارة قالت له أن موشي تزوج من وحدة عربية وهي طبيبة أردنية درست في النمسا في فيينا، وأنها الطبيبة الأردنية بعد وفاة زوجها اللي هو موشي أخو سارة راحت إلى لبنان، وهي الآن ما زالت في لبنان، وممكن تكون قاعدة تكمل مسيرة زوجها. من بعد هذا البلاغ تم حصر أسماء 34 طبيبة متطوعة، من بينهم 4 طبيبات ماخذين شهادتهم من فيينا، ومن ضمنهم أمينة، فخلوهم تحت المراقبة 24 ساعة. وهني نقدر نقول إن قربوا إنهم يكتشفون أمرها، وبدأت أمينة تخاف أكثر. ولما كلمت الموساد أمروها بإنها ترجع بسرعة لفيينا بأسرع وقت ممكن. قالوا لها الحين اتجهي لسوريا على طول بكل هدوء، ومن سوريا راح نرجعك لفيينا، بس أهم شيء اهربي بكل هدوء. وبالفعل أمينة اتجهت مواقف الباصات وهي ميتة رعب، ولكن كانت المقاومة الفلسطينية أذكى منها، كانوا يمشون وراها. فهني أمينة استسلمت لمصيرها ومدت إيدها بشعرها عشان تطلع حبة سم خاشتها بشعرها حق وقت الحاجة إنها تاكلها وتموت. هي موتة كلب خاصين منها، بس احنا ما نبيها تموت، احنا نبيها تتعذب بعدين تموت، وبنفس الطريقه اللي قلت لكم اياها من ساعه، قتلا بالنعال. حيل حرتني، ما تدرون ايش كثر هي حرتني. المهم هي تطلع الحبه علشان تاكلها، قالت ان الموت اهون لي باني اطيح بايدهم، لان اكيد ما راح يرحموني. وما مداها تاخذ القرار بانها تاكل الحبه الا لقت 2 من الرجال مسكوها وربطوها وخذوها معاهم بسيارتهم. خذوا امينه لغرفه سريه تحت الارض وتركوها مربوطه كم يوم بدون لا يكلمونها ولا كلمه. وهذا يعتبر من احد انواع التعذيب النفسي، ان المتهم ما يدري الحين ليش جايبينه هني، هل هم كشفوا امري؟ هل هم جايبينه عشان موضوع ثاني؟ ما يدري ليش جايبينه. وفي هالفتره كانوا قاعدين يتاكدون من المعلومات اللي وصلت لهم عنها، ووصلوا لشقتها في فيينا واكتشفوا وثيقه زواجها من موشي، وانها غيرت ديانتها الى الديانه اليهوديه. وهم شافوا مذكراتها اللي هي عباره عن 600 صفحه كاتبه فيها كل تفاصيل تجسسها من البدايه وكل شيء كانت تسويه. بعدها تم استجواب امينه لساعات وايام وهي رافضه تعترف، فقرروا انهم يستخدمون
حيلة نفسية، وكانت الخطة كالتالي: يدخل أحد الجنود إلى زنزانة أمينة ويعطيها الفطور، ويقعد برا الزنزانة ومعاه جريدة يقعد يقرأ الجريدة هذه. فبعدها تلمح أمينة بالجريدة وتشوف صورة زوجها موشي، وتبدأ تصرخ على الجندي إنه يقرأ لها شنو مكتوب بهالخبر على هالصورة. فالجندي يرفض إنه يقرأ لها ويقط الجريدة على الأرض ويمشي، عشان أمينة تقرأ الخبر اللي موجود بالجريدة عن موشي بأن تم تبادل الأسرى الفلسطينيين مع جندي إسرائيلي واللي هو موشي، وتشوف صورته قدام عيونها. هني انهارت أمينة من الخبر، ما بين فرحة وصدمة بأن زوجها ما زال حي وفي أمل أنها ترجع له. بدأوا المقاومة الفلسطينية يستفزونها من هالناحية: إذا اعترفتي راح نرجعك لزوجك وما راح نقتلك. واللي ما كانت تعرفه أمينة أن زوجها أصلا ميت، وهالخبر والصورة اللي موجودة بالجريدة كانت مفبركة عشان يعطونها أمل بالحياة يخليها أنها تعترف. المهم هني أمينة اعترفت بأشياء بسيطة وما زالت تعاند، وصار الحل الأخير أمامهم هو أن يعذبونها لين تعترف غصبا عنها. المهم تم نقل أمينة إلى كهف تحت الأرض ما حد يعرف مكانه، وأول ما دشت شافت منظر مرعب. شافت أمينة بنت معلقة بسلاسل من رجلها وجسمها كله دم. كانت البنت ما زالت حية قاعدة تصرخ وتستنجد فيهم عشان يتركونها، فمسكوا أمينة وعلقوها مثلها من رجولها وتركوها دقايق جنبها. أمينة لفت راسها من الخوف وبدت تسأل البنت: منو أنتي وليش قاعد يعذبونك؟ انهارت البنت وقالت: أنا فرنسية وخذوني الموساد الإسرائيلي وعطوني فلوس وكاميرا عشان أصور لهم الأخبار. وبدت تبكي بشكل هستيري وتقول لها: هذول وحوش، هذول مو بشر، راح يقتلوني، صار لي أيام قاعدة أتعذب هني بدون رحمة. وقاطع كلامهم لما تخلوا الجنود الفلسطينيين وكملوا تعذيب على البنت، وبالنهاية رموها وسحبوا جثتها خارج الكهف قدام عيون أمينة. انهارت أمينة من داخلها بعد ما شافت إن مصيرها راح يكون مثل مصيرها الفرنسية. بس اللي ما كانت تعرفه أمينة هو إن اللي شافته هذا كله هو مجرد تمثيل. الفرنسية قاعدة تمثل، الجنود قاعدين يمثلون، والبنت لا تعذبت ولا انقتلت، وإن كل هذا كان متفق عليه علشان يخلون أمينة تنهار وتشوف شنو مصيرها راح يكون وتعترف. بعد ما أخذت أمينة نصيبها من التعذيب اللي تستاهله وأقل من ذلك، هي تستاهل أكثر من كذي، وصلت لمرحلة الانهيار النفسي والجسدي واعترفت بكل شيء: أسماء قادتها واللي يشتغلون معاها، وهم قالت أسماء الفلسطينيين اللي ساعدوها والأشخاص اللي قدرت تجندهم معاها، وفضحت كل شيء. بعدها كان الرئيس ياسر عرفات على وشك إنه يأمرهم بإعدامها على الملأ عشان تكون عبرة لمن لا يعتبر. وهم بعد هذا الشيء راح يزرع الخوف والرعب في قلوب الموساد وعملائهم. واثناء وجودها بالزنزانه حاولت كثير انها تاثر على الحراس وتخلي الحارس انه يخليها تنحاش، وحاولت انها تهرب لكن فشلت. وكل هالاحداث اللي قاعد اقول لكم عنها من بعد ما انكشفت ما صار في شهر او شهرين، صار ب5 سنوات. وفي عام 1980 قرر الرئيس ياسر عرفات انه يبادلها مع 2 من الاسرى اللي هم رجال مقاومه المهمين بدال لا يعدمها. وبالفعل تم التبادل في مطار قبرص اللي كان مهيأ عسكريا وامنيا لهالحدث. استقبل الموساد أمينة بترحيبات أحسن استقبال عشان يرفعون من روحها المعنوية وهم معنويات عملائهم. ورجعت أمينة إلى تل أبيب وهي ناطرة بس اللحظة اللي تشوف فيها زوجها موشي. ركزوا معي، هي عاشت كل هالسنين على هالأمل وكانت مصدقة إنه عايش، لكن الصدمة لما اكتشفت إنه ميت وإن كل اللي سمعته من الفلسطينيين ما كان حقيقي. دخلت أمينة في حالة انهيار عصبي واكتئاب، ودخلت المستشفى وتم نقلها للطب النفسي عشان تتعالج من أثر الصدمة. وقعدت فترة تتعالج، وبعد خروجها من المستشفى لقيت نفسها وحيدة في شقتها بعد ما صارت منبوذة من الكل، لا زوج لا عائلة ولا أصحاب. شنو سويتي بنفسك؟ حاولت كثير انها تتواصل مع أهلها، لكن أهلها تبروا منها، اللي سوته شيء يفشل وعار، حتى لدرجة انها جابت رقم اختها وكلمتها. لما ردت عليها اختها قالت انا ما عندي اخت، وسكرت التلفون بوجهها. وجهني يستاهل بصراحة، هذا اقل شيء. منو يعترف بجاسوسة حقيرة باعت وطنها ودينها واهلها وشرفها مقابل ثمن رخيص؟ منو يعترف بجاسوسة كانت السبب في استشهاد آلاف الشباب وكانت تتشمت فيهم من كل قلبها؟ فاكيد انها ما تمثل اهلها ولا تمثلنا احنا كعرب او كمسلمين. والد امينة اصيب بسكتة قلبية لما عرف ان بنته جاسوسة. بنته اللي مختفية من سنوات طلعت جاسوسة مع إسرائيل. وأمها فقدت حاسة النطق. عاشت أمينة حياة بائسة وما نعرف مصيرها. يقال إنها غيرت اسمها وعاشت في مزرعة بعيدة في تكساس، ويقال إنها سوت عملية تجميل غيرت فيها شكلها وسافرت لجنوب أفريقيا. والرواية الثالثة تقول إنها انتحرت بالمصحة النفسية اللي كانت فيها بعد ما عانت من الاكتئاب، مثل ما سبق وقلنا موتة شل لو ماتت صج. على أي حال، انتهت قصة هالخاينة اللي كانت السبب في بكاء الكثير من الأبرياء وترميل الكثير من النساء وتيتيم الكثير من الأطفال، اللي كانت سبب في ذهاب أرواح طاهرة ضحوا بأنفسهم عشان القضية اللي هي قضية كل العرب. وهذا نهاية كل خاين باع وطنه ودينه
كل خاين مهما طال الزمن راح تنكشف وراح تاخذ النهاية اللي تستاهلها. هذا غير حسابك عند رب العالمين. لازم نعرف معلومة جدا مهمة، إن ما في أي مبرر للخيانة، ولا رحمة ولا حسافة على من يخون. وبس، ولهني وصلنا نهاية قصة اليوم اللي تقهر وتغث. أنا عندي شوية دم العربي حار، فهالنوع من القصص شوي يغثني، فبس أتمنى عجبتكم قصة اليوم. إذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك وتنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، ولا تنسون تشاركون بالمسابقة على هذا البوست. منشر ل3 أشخاص مثل ما قلت لكم ما يكون بينهم مشاهير. وبس، ويعطيكم ألف عافية والجاي أحسن.